قول سوريا موطن فخر الرجال هي وطنها، وسوريا أم الأسد والأسد هو ابنها، سوريا إلى الأبد ما تقرك سفنها، تحيا بعزم قائدها ابن الأسد بشار. وقرضاوي كلب النبح ينبح وراء عرعور عرعور، لوط ونذل بالوطن ماله دور، قربان أبو من نقط ما هزت رموش صقور، قربان أبو من نقط صدت فعلها نسور نسور، تحمى الوطن وتحمي شرف هالدار. والدار هي الوطن ومحصنة من ذياب، والشام منا النبي حدث عليها علي، وتعيش دوم بأمان ولا يمر بها رهاب، محمية من الله ومن النبي المختار. وتاريخ يشهد لنا يشهد لنا بتشرين، روح اسأل الصهيوني من سقط التسعين، روح اسأل التاريخ روح اسأل الثقلين كيف النصر جانا من صنع من أبطال. ومو احنا ندمر بلد نكون احنا البنينا، ولا احنا نخرب وطن برواحنا فدينا، ولا احنا نقطف فرد من دمنا سقيناه، روح ارجع يا معتدي دور بلاد انذال. سوريا ما هي اسم ولا مصور بالحبر ينرسم، ضباط بيها صقور وجنديها اقسم قسم، من ارضك يا فرات للساحه لحتى القمم، يرفع بايد النصر واسم الاسد بشار. ويا امي صيحه فخر وانقالوا وصاحت ليش، قولي لهم ابني كبر صار الولد بالجيش، ان قالوا ابنك مات قولي وطننا يعيش، ويعيش ابن بجنه والعدو يعيش بنار. يروح ابني فدوى لشرف هالدار، شهيد ابني يعيش يرفع علم احرار، يرفع بايده لراس يذبح بايده شرار، اشرار تريد الخراب وترمي حطب على النار. والجيش انا الف سلام سياج الوطن ناطوره، ويعيش ابن الاسد محفوظ دستوره، يعيش هذا الوطن بشار دكتوره، يعيش صقر العرب قائدنا وش ما صار. وتخسى كلاب انهبت باعت وطن بفلوس، تخسى كلاب انخلت من الشرف والناموس، مطرح مداس الاسد قاسم قسم لنبوس، ومو منا اللي بيع الوطن باليورو والدولار. يعيش هذا الوطن يعيش هذا الوطن ويعيش بانيه، يعيش فوق النجم بشار راعيه، يعيش هذا الوطن واشبال تحميه، اشبال تحمى الوطن بعزم الاسد بشار. الشاعر العسكري بيد عقاب عبد الله، وشكرا.